الشباب حرفيا المغاربة حاكمين الكره في العالم. واه. شوف الفينالات كاملين وصلوا ليهم. عرفتي شنو؟ حاكمين كاع القارات من غير بقاتنا غير استراليا هي اللي بقات. اسيا، اوروبا، افريقيا والاستراليا. ودابا شوف عثمان، السؤال المطروح الكبير، واش هذا الشيء غادي ينفعنا في المنتخب الوطني ولا لا؟ ولكن قبل ما غادي نجاوبوا على هذا السؤال خصنا نجهزو كل لاعب بوحديه. voilà، سير. غنبداو دابا اللي دابا ال top اللي ما بين هادو كاملين هو سفيان الرحيمي. بدون نقاش السيد احسن لاعب في ال Champions League l'Asie، احسن هداف، جاي من كازا. فهمتي، قصى رونالدو، قصى الهلال بوحدو، هو اللي ربح فرقته ما كاينش بيوتا ضد يوكوهاما. اش بغيت اكثر من هادشي؟ voilà، شوف الشباب اللعابه الاخرين برافو عليهم، ولكن عندك في المرتبة الاولى سفيان الرحيمي كيف ما قال عثمان، راجل فهمتي راه من المغرب وطلع. وكاين حتى الكعبي. الكعبي في المرتبة الثانية. في المرتبة الثانية. فهمتي. donc الشباب ها انتم بخلاصه كما قال لكم ميسي المغرب حكم العالم، كان حكمنا اسيا بسفيان الرحيمي، اوروبا اللي حكمنا بزاف، امرابط دا trophée مع مانشستر يونايتد. عرفتي تخيل مانشستر يونايتد داروا موسم عيان وحنا اللي تقاتلنا اصلا ما دات والو ما داو trophée. واخا علاش باش ندير؟ عندنا ابراهيم دياز finale Champions League، سمعوا مزيان شوف الترتيب كيفاش داير، finale ديال Champions League ودار الليغا، وعندنا عدلي اللي دا ال championnat d'Allemagne ديك، داو بلا ما خسر حتى شي ماتش، وصلوا finale ديال Europa League ضيعوا وداو Coupe d'Allemagne. حكيمي كذلك. داو ال championnat de France و Coupe de France. الكعبي مع فرقته finale ديال ال Conference League. ترى صراحة. يا les stats، عييت انا، عييت اصاحبي. تبارك الله، فهمتي. وقيلا هاد الحقبة صعيب نعاودو نعيشوها. عرفتي عشنا مع ميسي رونالدو هاد الموجه ديال المنتخب. سبحان الله. لا، لا، انا نقول لك الحقبة واعرة. واحد الحاجة اخي عثمان، الشيء هاد العام ما عمر اللعابه المغاربة داروا هاد الهيمنة في العالم كامل. العالم كامل. اول مرة عندنا بزاف ديال، ماشي بزاف، ما بحال قلتي كاع الفينالات اولا كاع الدوريات الكبار كتلقى مغربي لعب اما في finale اما ولكن هو ماشي اللي غير رابح. مغربي غير داز مع فرقته هكاك، وراه هو اللي كيدير باش كيتاهل ديك الفرقة. الكعبي بحال الرحيمي. بصح. راه بزاف بصح. اصاحبي، راه واحد l'impact كبير. كنظن شوف الشباب حنا فيما كندير شي فيديوهات قبل شي مسابقة مثلا continentale المنتخب، هما اللعابه بانوا يقدر يكون هدف الخير la CAN. لا جات سبحان الله العظيم جات قبل من la CAN بشوية. راه داكشي، راه داكشي انا بغيت نلينكيها مع la CAN. شوف sur papier على الاوراق شفت عندك هاد اللعابه خيالي جوج شنو كيديروا طا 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 ومنظمة في المغرب. ومنظمة في المغرب. donc الدراري راه الدراري شوف. بالروج بغينا la CAN. بالروج. ما عندكمش اعذار دابا. دابا الدراري en forme، كلشي en forme. الجمهور ديال المغرب بلا ما نهضروا. فهمتوا؟ donc المهم حنا غادي نبقاو خير شوية positif، وغادي نقولوا يكون خير والله يعاونهم. الله فهمتي؟ يعاونهم. فهمتي ما نعينوهم ما والو. voilà نقول لهم الله يعاونهم وان شاء الله يكون خير. يكون خير. هو اول test ديالهم هو le 7 جون غيكون الماتش ديال مع المنتخب. exactement voilà. وكاين حتى المسرار ديال الفوتسال حتى هو حتى هو راه طب. مرشح لاحسن لاعب في العالم. المهم سيروا هذا الفيديو، تلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.